السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله بغيت نقول لكم تدعمونا في قناة، عفوا في صفحة الفيسبوك برنامج حفظني، وهي صفحة تابعة للبرنامج أنشئت حديثا. ماذا بي أنكم تدخلوا للصفحة، دوك نخلي لكم رابط الصفحة على صندوق الوصف، ديروا لنا j'aime للصفحة، وأيضا ما تنساوش دعوة الزملاء نتاعكم، راكم تلقاو فيها فيديوهات تاع التحفيظ تاع البرنامج، وما تنساوش تدعمونا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.